العنوان اللي هي FAQ. شحال هادي ما درت انا وياكم شي فورو كيستيون وكنت درت لكم دي ستوري في انستغرام من مورا الفيديو الاخر اللي درت. دايوغ ميرسي بوكو بور فو ميساج دامور بور لي كومونتير ديالكم في الفيديو الاخر اللي درتها. جي بوكو بلابلاتي ولكن نفعتني البلابلا ديالي، وصلني بزاف ديال الحب والغرام وداكشي. نسد لا بارونتيز كنت باغا نقول لكم شكرا بزاف من القلب. من بعد لا فيديو حليت اون FAQ في انستغرام. دايوغ اللي ما كنتوش متبعيني في انستغرام اشنو كتسناو ما تتبعونيش في انستغرام. لا ما يمكنش، خاصكم تدعموني. انا شوف انا معوله على لي زابوني ديالي باش يدعموني. الا ما دعمونيش لي زابوني ديالي اللي كيعرفوني شكون غادي يدعمني؟ دونك خاصكم تلايكيو مي فيديو سيبورتيوني خصوصا من مورا لا فيديو الاخرى اللي درت. يوتيوب كرهني حيت حتى مع 12 الليل كنشرح لكم السيستم ديال اليوتيوب. نو مي فريمون علاش حتى مع 12 الليل؟ حيت كنت باغا في ديك اللحظه نطفى على الفيديو ديالي وريوها لي زابوني ديالي بامبورط. المهم ديكو من بعد داك لا فيديو ومن بعد وصلني داك لا مكالمه وداكشي كنت باغا ندير لكم FAQ من شحال هادي في الحقيقه ونجاوب على لي كيسيون اللي كيتعاودوا بزاف ديرنييرمون في الكونت انستغرام ديالي وتحت لي فيديو ديالي وداكشي كامل. شحال ديما درنا اون FAQ دونك تكرعوا بالاسئله ديال يوتيوب. اول سؤال كيبان لي هنايا هو قولي لي الزواج من اجنبي شنو الحاجه الزوينه اللي فيه. هذه هند كتسولنا الزواج من اجنبي شنو الحاجه الزوينه اللي فيه. الزواج باجنبي ولا الزواج مغربي ولا الزواج باي جنسيه في العالم انا كتجيني ماشي هذا هو المهم. يعني من غير اختلاف، من غير انه فيه واحد الحاجه خايبه اللي هي اختلاف الثقافات اللي كتخليك دير ايفور باش تفاهم مع الشخص اللي قدامك. فالمهم هو نلقاو شخص مزيان ونتفاهموا حنا وياه ويكون كيحترمني وكيقدرني ونقدر نعول عليه في الحياه. ماشي مهم واش يكون كاميروني مريخي زعما كون كانوا الناس في المريخ كنت انا نتعارف معاهم. الزواج باجنبي واش فيه شي منفعه؟ ما كيبانش ليا واش فيه شي منفعه. شخصيا في الزواج ديالي كون كان راجلي من اي دوله اخرى اللي من بيناتهم المغرب بيان سور اللي هي بلادي، بالعكس كنت نفرح اكثر كون كان مغربي حيت ما غاديش يكون على بالي حتى شي حاجه من اختلاف الثقافات ولا داكشي كامل ولا ما عرفت. المهم كانوا بزاف ديال لي شوز غادي نصوتيهم بزاف د المراحل نقدروا نهضروا شي. المهم يكون بيناتنا توافق اكثر. بالنسبه لي المهم هو الشخص اللي قدامي نكون انا وياه مفاهمين من اي ناسيوناليتي يكون، ويكون ما نعرف امازيغي ولا بلادي فاسي مريخي عندي بحال. المهم يكون كيتثق فيا الله ويكون كيحترمني وكيقدرني ونقدر نعول عليه ويكون انا كنبغيه. يعني الزعطه قلت لكم اختكم رومانسيه راه ما كاين ما شرح لكم هي الزعطه. tu regrettes avoir quitté ton job. الناس اللي ما متبعينش معنا ولا اللي يلاه التحقوا بلاشين في شهر 11 ولا في شهر 12 سورتو بزاف التحقوا بلاشين في شهر 12 ديجا مرحبا بكم كاملين بيان سور. في شهر 7 في البدايه ديال شهر 7 يمسون جي ديميسيوني من الخدمه ديالي القديمه اللي ما عرفش من الخدمه ديالي القديمه. سيتي ان CDI كان عاجبني الحال في الدومين ديالي في ماركتينغ ديجيتال وكان عاجبني الحال في الخدمه ديالي. مي جي ديسيدي نوقف الخدمه. اسكو جي ريغريتي؟ ابدا شوف هذا هو القرار الوحيد اللي ما عمرني كندم عليه في حياتي. اي خدمه ديميسيونيت منها صافي ما يمكنش زعما خص فريمون تكون شي خدمه شكال باش فاش نجلس في الدار نقول خصك فريمون تكون شي خدمه واو ديال الاحلام باش من بعد هذا نقول نو جو ريغريت. انا من النوع اللي كنخدم غير في حاجه اللي كنبغيها. يعني ما يمكنش ليا نخدم شي خدمه اللي ما كنحملهاش. في مره من قبل كنت خدمت في لي سونتر دابيل جي ديستيستي واخا كنت جافي كومونسي ايفولوي وكلشي وكنشوف اون كارير وما عرفت شنو جو نو بوفي با دو هذاك لو دومين وجي دي لا وقف هادشي كامل نمشي في حالاتي ونبدا عاوتاني من الاول بشويه عليا. دونك انا ما يمكنش ليا نخدم شي حاجه ما كنبغيهاش. خص ضروري الحاجه نكون كنتسطى عليها باش نخدم، ماشي كنتسطى عليها ما كنبغيها مينيموم باش نخدم فيها. دوكو ملي خدمت في هذه الشركه الاخرى اللي خدمت فيها حتى هي كانت عاجباني الخدمه وكنت باغا نخدم هذيك الخدمه بالضبط. يعني فاش كنت خدامه في الشركه اللي قبل من هذه الاخرى كنت باغا نخدم في هذاك البوست في هذيك الشركه وحتى من قبل كنت خدامه في اجونس ياك وكنت منيشه عاوتاني على واحد لونتربريز بالضبط. وين فوا تحل هذاك لو بوست بوستوليت فيه وجيتي بريز وخدمت في هذيك الشركه. المهم انا كل مره كيكون عندي احلام والعالم ديالي راكم فهمتوا عايشه في قوقعه بغيتو تحكوا ليا يا با سوسي يا با بروبليم. دائما كنكون حاطه راسي دي تارغيت واحلام وهذا وشكل والحمد لله بعد مرات كنوصل لهم
المهم بعد المرات ما كنوصلش ليهم، كنساهم وكيبقاو غير احلام في دماغي. ولكن الحاجه اللي زوينه يعني ما كنتازمش، واخا ما نديرش الحاجه الا كنت مشيت درت فيها ايفور وما عطاش الله ما كيبقاش فيها الحال، فريمون ما كيبقاش فيها الحال، واخا ما تصدقش. كيعجبني غير لو فيت انني جونتربرون كيلكو شوز، انني في هذه الفتره راني كندير واحد الحاجه. بغيف هادشي كامل باش نقول لكم لا جي با روغريتي دو تو. البارح حطيت واحد ستوري ديال شحال هادي كنقول فيها بغيت غير نمل انا. دابا نريبوستها لكم دابا شويه في انستغرام. دابا مورا لا فيديو نريبوستها لكم في انستغرام. سلام كي دايره لاباس عليك؟ قولي لينا واش مستقره انت وراجلك في المغرب وعلاش اختاريتو تستقروا فيه؟ اذا انا وراجلي مستقرين في المغرب اكطويلمون. جو كرو كاينه اونكور شي كيسيون بحال هكذا. المهم افيكتيفمون ديال من هذا السؤال جيجي افيكتيفمون انا وراجلي اكطويلمون جيجي افيكتيفمون انا وراجلي اكطويلمون ساكنين في المغرب ومستقرين فيه حاليا، واخا ما عمرني ما حسيت براسي زعما فريمون فشي استقرار طويل، حيت من دائما منين تزوجت انا وراجلي وكاين دائما هذا النقاش ديال واش نبقاو في المغرب اولا نمشيو على برا، ولحد الان كاين هذا النقاش ديال واش نبقاو في المغرب اولا علاش ما نمشيوش على برا. وانا اللي كنقول علاش ما نمشيوش على برا، انا اللي كنقول علاش ما نمشيوش على برا، وعيط راجلي اللي كنقولوا علاش ما نمشيوش على برا، وراجلي هو بوحديتو اللي تيقول علاش ما نبقاوش في المغرب. المهم اكطويلمون في الحقيقه اكطويلمون لحد الساعه مازال مسلكنا اننا نبقاو في المغرب، حيتاش على قبل الخدمه ديال راجلي هو مسلكو اكثر انه يكون في المغرب اكطويلمون. انا ما عنديش مشكل كوم دابيتود نمشي لاي بلاصه. كيفاش نخدم في لي سونتر دابيل اونغلو جو كرو باغا تقول اونغلوفون. المهم اونغلوفون في الحقيقه ما عندي حتى شي فكره، ولكن فرانكوفون بغيتي تخدمي في سونتر دابيل فرانكوفون بوستول اون لين اولا سيري ديريكتومون عند دي سونتر دابيل اللي كيقبلوا لي ديبيوتون حط ليهم السي في، بحال مثلا كاين ماجوريل في ماجوريل اللي هو كان قبل في جروب اللي كيقبلوا لي ديبيوتون كيديروا لهم فورماسيون من الاول وكلشي، وزعما فريمون انايا كنصح لي زيتيديون كاملين خصوصا الدراري اللي شدوا مثلا الباك وما عارفين شنو غيديروا هذا العام غير كيدوز وما داروا فيه حتى شي حاجه، ما تقيدوا حتى شي ايكول حتى شي حاجه، تسجلوا في سونتر دابيل وتسجلوا في اون ايكول دو لونغ اون باراليل، ومثلا كنتي عندك مع الفرونسي تسجل في اون ايكول دو لونغ ديال لونغلي. المهم اسي دو سويت، المهم ما تخليش العام يدوز على والو، وفريمون الا كنتي باغي تخدم في سونتر دابيل كان عندك ان بون نيفو في لا لونغ، يعني كتقدر تهضر شي شويه واخا ما يكون عندك حتى شي اكسبيريونس كتلقى خدمه فاسيلمون كو سوا اون لين كو سوا في لينكدين ماروكانوس recrute.ma داكشي كامل، اولا كو سوا في اولا كو سوا تمشي وتدي السيفي ديالك براسك كيف قلت لكم. كاين مثلا ماجوريل، كاين بزاف ديال لي سونتر، كاين بي 2 اس او سي بزاف ديال لي سونتر دابيل. باش نديرو تخطيط للسنه ولا الشهر ولا اليوم الحبيبه ديالي غلطي في لا بيرسون. كنتخيل صاحبتي وهي كتفرج في هاد لا فيديو ديالي وكتشوف الناس كيسولوني كيفاش نخدم، كيفاش نديروا الخطه للسنه والشهر ولا اليوم، وهي اللي مبارطاجي معايا الطابلو ديال اكسل باش نكون منظمه في حياتي. اون فيت انا في الحقيقه عزيز عليا ندير لي بلان، عزيز عليا نجلس نخطط، عزيز عليا نبدا نشد الوراق وندير لي تو دو ليست وداكشي، ولكن اللي ما عزيزش عليا في مره هي نتبع بالحرف هذيك لي تو دو ليست. دابا مثلا اليوم دايره تو دو ليست في انستغرام، فيها بارطاجيت معكم تو دو ليست ديالي في انستغرام فيها شنو خصني ندير النهار كامل. لحد الان درت من داكشي كامل شي جوج د الحاجات، ودرت بزاف د الحوايج اخرين ماشي دوك الحوايج اللي كاينين في لايست، يعني نفس الغلط اللي كنبغي نخرج منه كنعاود نطيح فيه. انا عزيز عليا الحريه، وملي كنشوف ديك الورقه كتهضر معايا وكتقول لي ديري كذا ما عرفت ما كيعجبنيش الحال. مي سينو بور لي غرو بروجي ماشي لي بيتي تروك، انا تو دو ليست في الاخر كنديرهم ما كنتبعش اون اوردر، ولكن على الاقل كتخليني نعرف هاني شفت فين وصلت وشنو درت واش كملت داكشي اللي عندي ما يدار في النهار. مي سينو بور لي غرون بلان حتى هويا كندير ليهم لي غرون بلان ديال الدار وداكشي. مؤخرا يعني هادي عام تقريبا ولا عندي ان طابلو اكسل فيه ماشي اكسل ان جوجل شيت فيه بزاف ديال لي باج، وكل باج كتعني واحد الحاجه، مثلا واحد لاباج فيها لا بلانيفيكاسيون ديال المشتريات اللي خاصه للدار، الحاجات اللي خاصني ماشي غير المشتريات، زعما مثلا كان شي صليح شي حاجه بحال هكذا، شي حاجه خاصه للدار مثلا لابونمون ديال التلفازه يلاه خلصوا ليه هذا الشهر ديال العام كامل،
مثلا يعني هذاك الشيء كامل باش نعرفوه راه جاي كنديرو فواحد لو طابلو. وهذا الشيء ليو حتى هو كيطير فيه، وعزيز عليه يتبع داك الشيء ويشوف فين غادي فين وصل شنو باقي خاصو شنو باقي ما دارش. واخا حنايا في الحقيقه اخر حاجه كنديروها سورتو في هذه الفتره هي لا ديكوراسيون ديال الدار. في الحقيقه حتى فاش كنت نخدم ما عرفتش علاش ما كنتهلاش في داري، كنتهلاش. اللي كنصحكم ديروه هي ديروا دي بلون اللي فاسيل اتونير واللي غتقدروا تتبعوهم. يعني ما تحطوش راسكم دي تارغيت دي زوبجيكتيف كبار اللي انت عارف راسك داكشي راه غير احلام وما صعيب باش توصل ليه. حط راسك داكشي اللي نورمالمون الا قفت راك غديرو صافي، الا قفت شويه راك غديرو صافي و تو لو تيان. وحط داكشي كلاسي بار بريوريتي اللي ما كنتيش بحالي، باش ملي تكون هابط تكون كدير الحوايج المهمه الاهم المهمه وارجونت هي الاولى. يعني دائما الحاجه اللي مهمه ومستعجله نحطها هي الاولى، ومن بعد منها الحاجه اللي مستعجله وماشي مهمه، ومن بعد منها الحاجه اللي مهمه وماشي مستعجله. المهم هادشي علاش ما تمشيش تعيشي في بلد افريقي احسن لك من المغرب وغتعيشي فيه كي الاميره وتسوقي كات كات ضحكات هي والله وانتي مقاتله مع الطوبيسات والطاكسيات، وخصوصا انت عندك ما تقولي غطلعي طلعه صاروخ غطلعي طلعه صاروخيه. كنهضر معاك بالصراحه الا بقيتي في المغرب عمرك ما غادي تزيدي لقدام. هي اللي كاع عماتها شنو سميتها سي لا ميم جيجي الله يهديك. عمرني نو ان فيت كيف قلت لكم شحال من مره هذا الموضوع كيتطرح. ان شاء الله العام غادي نتلاقاو مع عائله راجلي، وان شاء الله بدينا كنخطوا لهاد القضيه ديال اننا نتلاقاو في العائله كاملين. اللي ما كتعرفوش وانا راجلي تبارك الله العائله عندهم كبيره ديجا. انا حتى حنا زعما في العائله المغربيه عائلتنا كبار، ولكن هو العائله الصغيره كبيره عنده بزاف ديال الخواتات كل واحد فيهم في بلاد فريمون كل واحد في بلاد، لدرجه ان الكاميرون مثلا ما كاين فيها حاليا حتى شي واحد في مره الا كاين فيها جمال فراجلي اللي يلاه مشى. كنا كنخطوا اننا زعما نتلاقاو هذا الصيف دوكو سوا حنا نمشيو عندهم ولا هما كاملين يجيو عندنا ولا المهم بو امبورط فين غنتلاقاو، ولكن نتلاقاو كاملين كل واحد كيقترح كل واحد بيان سور باغي العائله كلها تجي عنده. انا باغا كلشي يجي عندي المغرب خصوصا كاينه انا واختو اللي في اسبانيا وماما حنا بثلاثه جوجنا كلنا انا باغا كلشي يجي عندي المغرب. كنقول لهم حيت كلشي قريب وجا المغرب في الوسط فغتجمعوا وتجيو عندي. وهما واختو اللي في اسبانيا حتى هي كتقول حيت كلشي قريب ليا الاخر كاينه في كندا غيتجمعوا غيجيو عندي. وماما بيان سور حيت ماما علاش في المونتاج على بالي بلا قلت هذا الشيء كامل وما قلتش الحاجه المهمه من هاد الهضره كلها هي انني معوله على زعما هذا اللقاء ديالنا مجموعين باش العائله تاثر على ليو باش يلقاو شي حل باش يبقاو يتشاوفوا على الاقل اكثر من هذا الشيء كامل. هذه فريمون حاجه مهمه عندي. لي كوزان مقاربين بزاف فهو وهاد ساكوزين كبر معاها وداك الشيء فتاثروا بزاف راه لحد الان راه دابا دازو ايام وايام على هاد الموت ولكن لحد الان العائله كلها مخربقه وفريمون. المهم قلت لي فوالا السفر ان شاء الله جيمغي بيان فيزيتي الكاميرون في الحقيقه. وانا شحال من مره قلت باش نجاوبك على السؤال ديالك جيجي شحال من مره قلت لي نمشيو نسكنوا في الكاميرون خصوصا في واحد الفتره في حياتي اللي ما عمرني درت لكم عليها في يوتيوب. ان شاء الله تجيب الظروف ونهضر عليها شي مره. في واحد الفتره في حياتي اللي كانت صعيبه بزاف وكنت قلت ليه شوف انا ما عنديش مشكل نمشيو نسكنوا في الكاميرون. ويقول لي كيفاش نهضري على الفريلانس وكيفاش كأمهات نقدروا نخدموا غير من الدار. بون جو بونس كو الناس اللي ما مهتمينش بالفريلانس غيكونوا كرهوا هذا الموضوع حيت كل الفيديو ديالي كنهضر فيها على الفريلانس. اشنو نقول لكم على الفريلانس حيت جي روماركي بزاف ديال لي كيسيون اللي كيسحبوا لي راسهم ديال البنات اللي كيسحبوا راسهم او حتى الدراري اللي كيسحبوا راسهم انا الفريلانس بحد ذاته مهنه. هو الفريلانس راه غير انت كدير المهنه اللي انت كديرها او فريلانس. يعني عندك واحد الحرفه ودابا كديرها او فريلانس. يعني تخيل معايا واحد الخياطه كانت كتخيط فوزين ياك ومن بعد ولات كتخيط من دارها فهي ولات كتخيط فريلانس. يعني كتاخذ لي بروجي كتاخذ الخدمه من عند المعلميه وكتخيط في دارها تو سامبلومون. يعني راه ولات كتخيط فريلانس تماما. انا الخدمه ديالي يعني دابا اكطوالمون جو في السوشيال ميديا ماناجمنت والكوميونيتي ماناجمنت اون فريلانس حيت هذه هي الحرفه ديالي الاساسيه. كنت ديجا خدمت كونتنت ماناجر في شركات
زعما في مي زيكسبيريونس بروفيسيونيل. و من بعد وليت خدمت ديجا كوميونيتي ماناجر بليزيور فوا، من بعد خدمت سوشيال ميديا ماناجر. هذا الشيء كيف قلت لكم، كنت شرحت لكم في لا فيديو اللي قبل شويه بلوز اون ديتاي شنو هي هذه المهنه بالضبط، وتقدروا تقلبوا عليها في انترنت، اولا خلي لكم كاع روابط في لابار دانفو فيهم دي بوتيت فورماسيون على الكوميونيتي مانجمنت ولا على السوشيال ميديا مانجمنت الا كنتم مهتمين وباغيين تعلموا. المهم غير باش تبداو بيان سور دي فورماسيون، غير لينيسياسيون لو كناخذ هذه الخدمه راسي، يعني كنقلب على كليان، كنقلب على دي كليون اللي كيتانجاجاو معايا، وانا كنخدم نفس الخدمه اللي كنت كنخدمها في الشركه لهذا الكليان من داري. وعلى حسب الكليان يا اما كندير معاه دي رونديفو ابدومادير، يا اما دي رابور مونسويل اولا ابدومادير، على حسب الكليان. يعني هاد الخدمه كيف خدامي بزاف اخرين، مثلا البيد ادز مانجمنت اللي هو لا جيستيون ديال الاشهار في يوتيوب، حتى هو تقدر ديرو فريلانس. يعني مثلا الديزاين حتى هو اللي هو الديزاين ديال لي بانو ديال داكشي، حتى هو تقدر ديرو من الدار. ديفلوبمون، المهم الناس كاملين اللي كيعرفوا هاد لي دومين كيعرفوا انهم يقدروا يديروهم فريلانس. وكاين واحد لو دومين واحد اخر اللي هو لي سونتر دابيل اللي سولتوني عليه قبيله، حتى هو كتقدر ديرو فريلانس من الدار. تقدروا تقلبوا على لي زوفر دومبلوا ديال لي سونتر دابيل اون فريلانس. انا كنعرف مثلا امازون اللي كاين في غابه اللي كيخدم الناس اون فريلانس من الدار، كيجيريو سوا لي زيميل، ما عرفتش واش بالضبط واش لي زيميل لي زابيل اولا التشات. مي نخليكم تمشيو تشوفوا في لينكدين لاباج ديال امازون وتشوفوا لي زوفر وداكشي. مي سينو راه كاين دي سونتر دابيل حتى هما اللي كيخدموا اون فريلانس. فوالا كنظن وقيلا وضحت هاد النقطه ديال الفريلانس مزيان. باش تعلمتي الخدمه في الانترنت نفس السؤال تقريبا، غير هادي كتسولني كيفاش تعلمت الخدمه. كيف قلت لكم فريلانس اصلا ماشي هي الحرفه، ولكن الحرفه ديالي اللي هي السوشيال ميديا مانجمنت اولا الماركتينغ ديجيتال اون جينيرال. كيفاش تعلمتو؟ اولا من مي زيتود، ثانيا من لي فورماسيون اون لين اللي كنت كندير دائما اون كونتينيو حيت داكشي دائما كيتبدل، فانا دائما كنحاول نبقى دائما ابديتد. كاينين دي فورماسيون فابور، يعني تكوينات مجانيه في انترنت، كو سوا من جوجل اكاديمي اولا بزاف ديال لي سيت اللي كيديروا اللي فيهم دي فورماسيون غراتويت. كاين دي بلوغ اوسي اللي كتعلم منهم شويه الماركتينغ ديجيتال اولا الكوميونيتي مانجمنت اولا البيد ادز اولا هاد لي دومين كاملين ديال الديجيتال ديال اللي عندهم علاقه بالانترنت. كتقدر تلقى دي فورماسيون اون لين وفابور باش تعلم عليهم من الصفر حتى فين ما بغيتي. كنلاحظ بنتي وخواتاتك خصوصا زينب ما كتخرجوش بزاف، ما كتلاقاوش بزاف، ما كتجيوش عند بعضياتكم بزاف. واش بسبب البعد ولا كاين شي اسباب اخرى؟ وكنبغيك بزاف لوفيتو مريم. انا وخواتاتي ما كنتشوفوش بزاف، لا انا وخواتاتي كنتشوفوا، غير ماشي دائما. فاش كنشوف خواتاتي كنصور، هادشي اللي كاين وصافي. هبه كانت عندي هاد الويكاند اللي فات اليوم شنو الاثنين، لا الويكاند اللي قبل كانت عندي ودوزات عندي الويكاند كامل بريسكو العطله كانت عندي في العطله كانت عندي في العطله دازت عندي شي 3 ايام ولا ما عرفت 4 ايام. مني مشات سونيا جات هبه ومهم ولكن ما صورناش، لدرجه انني فاش جات كنت قلت لها خصنا نصوروا شي فيديو اونصامبل. تقول لي والله الا نصوروا شي فيديو اونصامبل. هبه اختي خاصكم تعرفوا واحد الطيبوبه تمشي على رجليها والله راه كنخاف عليها بزاف في الحقيقه. كانت عندي غير مؤخرا هبه، ودائما كنشوف هبه والعائله كامله دائما كنشوفها. دايما راه شفت واحد لا كيسيون اخرى في انستغرام، واخا باقي ما وصلتش الاسئله ديال الانستغرام ولكن نجاوب عليها كوميم. السؤال كان فيه مالكي علاش عايشه مغتربه، نخليه لكم في شي بلاصه هنايا. السؤال كان فيه علاش عايشه مغتربه بحال شي لا السؤال كان فيه علاش عايشه بحال شي مغتربه في المغرب. كاين عائلتك هنايا، واش عائلتك ما تقبلوش زواجك لحد الان؟ عائلتي منين فاتت زعما الايام الاولى ديال اللي عرفوا فيها انني بغيت نتزوج براجلي، صافي راه الناس مع الوقت كيدوز معاك كيتقبلوا، خصوصا دابا خلاص اللي كاين الدراري وكاين ما عرفت شنو. لا اوكان بروبليم مع عائلتي، بالعكس. خصوصا بابا كيبان له بان مزيان اني نتزوج براجلي واننا مفاهمين بزاف وفرحان بيا وتشوفني فرحانه، وماما حتى هي بالعكس. ما كاين فريمون ما كاين حتى شي مشكل من جهتهم. هما دو مومون كيشوفوا السيد مالي في بنتهم وبنتهم عايشه معاه بخير وكيبان لهم بعقلو وتيدير لبنتهم عقلها حيت بنتهم شويه مسطيه، فلا ديجا الحمد لله
نو سيريوزمون والله الا ديجا الحمد لله. ساليت من البيسي ماني حاط هزاه باش شحال هادي ما شفناك مع هاجر الشريف. ايفيكتيفمون صافي لونطون ما شفتهاش هاجر، واخا ضحكوا شويه ونشطحوا شويه، انا ما كنطلقها على الضحك والسهرات. توحشت بزاف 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 من هاجر من هذا المنبر. باني اختي على الكلامان. انا توحشت بزاف، وتوحشت سمونه والدراري كيسولوا فيها بزاف، خصوصا ياسمين كيسولوا فيها ولادي بزاف. علاش حتى لدابا مازال ما دار معاك طون ماغي فيديو؟ علاش حتى لدابا مازال ما دار معايا راجلي فيديو؟ حيتاش خواف دائما كنجي نصور انا وياه. دايوغ لا ديرنيير فوا اللي كان معايا في الفلوغ اللي كنتو كتسمعوه بزاف من مورا لا كاميرا شحال وحنا كنتحتو، كنت باغا يبان معايا، ولكن هو دائما كيتراجع في اخر لحظه كيتراجع. اش نقول لكم، هو من حياته كامله هو واحد انسان ديسكري، يعني حتى الا مشيتي الانستغرام ديالو ما كيحطش تصاور، ما كيحطش يعني حتى في انستغرام ديالو بيرسو، فيسبوك ديالو، في اي بلاصه ما دايرش سميتو، ما دايرش كنيتو، وما داير حتى حاجه على راسو، فريمون ما داير حتى حاجه. لا بلو سيريوزمون ان شاء الله ضروري غادي يبان معايا في القناه. اخليكم مستعدين. مره قال لك زني ما نسيت عليها مريم الجليله، شنو درتي حتى ضعفيتي؟ عرفتي تخيلت هذه بالصوت ديال شطماطه. كتعجبني هذيك البنت. شنو درت حتى ضعفيت؟ راه قلت لكم باش تشتيقوني. شنو نقول لكم زعما؟ ضربتها بواحد الفقصه فاعله تاركه، جاتني واحد الصدمه في حياتي، ماشي هي فقدان العمل بيان سور، الله يعطيكم الستر عافاك، نو واي زعما ما نكونش انا حتى للدرجه. ضعفيت، نقصت شي 5 كيلو، اصلا كنت نقصت 5 كيلو في رمضان دائما كنقص فيه 5 كيلو. من موراها جات ديك الفقصه وانا نزيد ضعفيت عاوتاني شي 3 كيلو في هذيك الفتره، ما عرفتش شي سيمانه طيحت فيها 3 ولا 4 كيلو نفس السيمانه. ومن بعد انا نقول بون مريم دابا ملي رجعت فيك الحياه وداك الشيء والحيويه والنشاط، يفو ريبروندر تا في اون مان، ونقاد النظام الغذائي ديالي، وليت كناكل مقاد، وليت كناكل معليه، خصوصا حيت هو كياكل داكشي مقاد وبالعبار كانه كيقاد لراسو فريمون ان ريجيم سبورتيف، وليت كناكل معاه وكنحاول نديبونسي دوك لي كالوري اللي كناكل. دابا اكطويلمون في الحقيقه باقي ما عاجبنيش الحال، ماشي بغيت نضعف، مي بغيت نتمسكلا. دابا ما بغيت لا نضعف لا نغلط، بغيت غير نتمسكلا. دونك الا تمسكليت غنولي نبان غلط شويه من هكذا، ولكن غيعجبني الحال حيت نكون صحيحه على هكذا. ما بغيت غير نصحاح ونحس براسي اون فورم. الدين كيسولني كيفاش تعرفتي على راجلك، كيفاش تعرفت على راجلي. كاين واحد لا فيديو غنخليها لكم هنايا في البوتي اي، كتهضر فريمون على كيفاش تعرفت انا وراجلي وعلاش الصعوبات اللي لقينا في الاول، وكاينه وحده كتهضر على الصعوبات ديال اول سنه زواج. المهم نخلي لكم لا فيديو في البوتي. كرهتي وراجلك تعيشوا خارج المغرب، اوروبا او كندا، علاش لا؟ ان شاء الله الا كسب ولا كانت شي اوبورتونيتي في اي بلاصه في الارض، حنايا ما عندناش مشكل. انا بعدا ما عنديش مشكل. علاش ما كتلاقايش انت وزينب وتعاونك تهزي لاشين ديالك؟ هذه حاجه محمقاني ماريش شرقاوي. علاش ما كنتلاقاش بزاف مع زينب؟ تو سامبلومون حيت هي ما كتكونش مساليه ودائما دايره في شغلاتها، وفريمون عندها دي تروك افير، وفوالا هادشي علاش ما كنتلاقاوش. ثانيا انا هادشي اللي قلت لكم في لو لايف ديال انستغرام، وغنعاود نقول لكم هنايا حيت لو لايف ما تسجلش. اختك ماشي بحال تا ميور امي، لي بون بلان كديروهم اونصومبل، عندكم نفس الميولات. الا كنتي كتبغي تمشي مثلا على الكوافوره، حتى كتبغي تمشي للكوافوره، الا كنتي كتمشي شي قهوه كتمشيو لنفس القهوه اونصومبل. هذه سي تا ميور امي حيت انت اختاريتيها، وعندكم نفس الميولات وباغيين ديروا نفس الاشياء، ويمكن عندكم حتى نفس الطبع. الخوت لا، كاين اللي كيكون كيبغي يبقى في الدار، كاين اللي كيبغي يخرج بزاف، كل واحد وكيفاش. هذاك الشيء علاش ما كتشوفونيش مع زينب او كوتيديان. مي سينو انا راه كنمشي عند ماما تقريبا سيمانه من هاد لك نقول لكم كل سيمانه. هادشي الشهر اللي فات كنت كنمشي كل سيمانه، مي دابايا سيمانه لا تقريبا كنمشي عند ماما، فكنشوفهم بزاف. غير هي ماما ما كتبغيش تصور، وبابا راني صورت معها شحال من مره، يعني فاش كتجيبها الفرصه راه كنصور معاه. بحال مثلا المره اللي فاتت فاش مشى معايا لو كافي في لو فلوغ وهذا، راه حيتاش كنت غاديه خصني نخدم في الكافي، وكان ما كاينش الكونيكسيون ثقيله في الدار، فكان خصني ضروري نمشي للكافي، وما يمكنش نصور راسي ونحيدو هوايا. هذاك الشيء علاش هو بان. مي راه ماشي الناس اللي كنشوفهم راه كتشوفوهم في لي فيديو ديالي. يعني نقدر نفلوغي نهار كله، مثلا كنمشي نشوف عماتي، كنمشي نشوف يعني كنمشي نشوف عماتي، كنمشي نشوف جداتي. مي هاد الناس كاملين ما كنصورهمش، حيت اولا ماشي كلشي كيبغي تصور، وثانيا حتى انا مثلا هبه اللي قلت لكم قبيله
علاش ما صورتش انا وياه حيت كنا ملاهيين. حتى هي مسكينه ملي مشات من عندي للدار قالت لي مريم ما صورنا والو فينالمون، وانا نقول لها وي ما صورنا حتى شي حاجه. تفكرت بلا ما صورتش معاها باسكو كنت باغا نصور معاها واحد لا فيديو. هي تقول لي مي بون سي ميو هكذا دوزنا وقت مع بعضياتنا وهضرنا ايتو، حيت فعلا راه ما بقيتش الا بقيت غير كنصور واخا يكون كلشي اللي حدايا داكور، الا بقيت كنصور كاع داكشي اللي كيطرا في حياتي ما نعيش هاد الحياه، غنبقى كنصور فيها ومن بعد نتسناو الممات باش نتفرج فيها ولا ما من بعد واش ما كتجيكش شي لحظات كتحسي براسك عييتي من كل شيء. افكتيفمون كتجيني بحال كاع الناس وبحال كلشي كتجيني ديك اللحظات اللي كيطلع ليا فيها الدم من اي حاجه. عرفتي دي فوا كيكونوا تيلمون المشاكل كنوقف وكنقول حيد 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 عليا. الا كاع هادشي كاع خسر في مره شنو غادي يطرا، شنو هو لو بيغ سيناريو اللي ممكن يطرا، وكنوجد راسي داك السيناريو وكنقول صافي ليه يقلب. والله فريمون راه دي فوا حنا راه بشر، دي فوا راه كيطلع لك الزمر كله في راسك، كيطلع لك كلشي في راسك، الخدمه الدار العائله الا الدراري وميم الدراري زعما جو في با ايتر اون موفيز مامون. ميم الدراري بعض المرات كتحتاجي ديري منهم بوز، ماشي فاش تحتاجي ان ولادك يسكتوا ان الدراري ديري منهم بوز وانك تخيعي على راسك ما يطلعش لك الدم ولا تقولي واقيلا انايا جو سوي موفيز مامون ولا كواك سو. حنا راه غير بشر باش نكونوا واضحين. منين كتكون لا باتري فيبل راه لا باتري فيبل راه هذا الله. فاش كنكون كنتفرج فيك كيجيوني بزاف ديال الاسئله ودابا ما عندي حتى سؤال. اي لوف عليا انا بعدا انا عاد عليا واش فتي اي لوف يو تو كوثر. سلام مريم علاش ما بقيناش كنشوفوك مع اختك زينب؟ بون هذا السؤال شوف هذا السؤال فوالا جو كرو غادي نحبس هنايا بوغ هاد لا فيديو حيت الشمس بدات كتغرب كيف ما كتشوفوا ولا عندي الظلام هنايا ما يمكنش ليا نكمل اكثر. باقيين غير كيلكو كيسيون اللي ما جاوبتش عليهم ونحاول نجاوب على كل واحد اون كومونتير. مي سينون نقدروا نديروا لا بارتي 2 ديال هاد لا فيديو. نيزيتي با تسولوني كاع لي كيسيون ديالكم انا غنخليهم عندي اون ستوك بور لا بارتي 2 ديال هاد لا فيديو نكملوا لا اف كيو بيان سور. جيسبر نكون جاوبت على كاع الاسئله ديالكم بوضوح وتكون لا فيديو عجباتكم تكونوا استفدتوا اي حاجه ولا دوزتوا معايا بقيته زوينه ولا اي حاجه هكذايا. انا عجبني. الا وصلتوا حتى لهنايا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش ديروا لايك وتابوناو الا كنتو اول مره غادي تشوفوا القناه وفعلوا الجرس ايضا.